Bonjour à toutes et à tous, bienvenue autrefois dans ces cours du français. Je suis très content de vous rejoindre pour cette nouvelle vidéo. Alors, cette vidéo porte sur une nouvelle leçon intitulée Le classement des verbes en français et leur conjugaison au présent de l'indicatif. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم. إذن اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم اللي هو لو كلاسمون دي فيرب en français et la conjugaison au présent de l'indicatif. باش نشرح لكم العنوان هو اليوم غادي نهضروا على تصنيف ديال الأفعال في اللغة الفرنسية. كما كتعرفوا باللي الأفعال في اللغة الفرنسية كتصنفوا ثلاثة ديال لي جروب. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشرحوهم مزيان. Alors, en français, les verbes sont classés en groupes, comme je viens de dire tout à l'heure. Il en existe trois. Le premier groupe, le deuxième groupe et le troisième groupe. C'est l'appartenance d'un verbe à tel ou à tel groupe qui détermine le modèle du conjugaison. الأفعال كيتنقسموا في اللغة الفرنسية إلى ثلاث مجموعات. هو groupe كنقولوا en français le premier groupe, le deuxième groupe et le troisième groupe. هاد les verbes ديال le premier groupe كيتشابهوا كاملين بيناتهم. ديال الدوزيام جروب كيتشابهوا بيناتهم، ولكن ديال التروازيام جروب كاينين ليه مجموعات اللي كيتشابهوا ولكن هما مختلفين شويه. Les verbes du premier groupe et du deuxième groupe ont une conjugaison régulière. يعني les verbes ديال البرومي جروب والدوزيام جروب كيتصرفوا بنفس الطريقه، عندهم واحد التصريف اللي هو كينطبق عليهم كاملين. Par contre, les verbes du troisième groupe ont une conjugaison irrégulière. Les verbes ديال التروازيام جروب هما كل فيرب وكيفاش كيتصرف، ما عندهمش شي قاعده اللي كتجمعهم كاملين. لي فيرب ديال البروميير جروب هما والدوزيام جروب عندهم قاعده اللي كتجمعهم، ولكن التروازيام جروب هو ما عندهمش. Alors premièrement, les verbes du premier groupe. On classe dans le premier groupe les verbes qui ont en infinitif en ER. Les verbes ديال البروميير جروب هما اللي عندهم في الانفينيتيف ER اللي كيتسالاو ER. Par exemple, chanter, jouer, danser, apprécier, payer, manger, balancer, lancer, chanter, etc. etc. عندنا بزاف ديال لي فيرب اللي كيتسالاو ER. ولكن السؤال مطروح، واش كلشي لي فيرب اللي كيتسالاو ب ER كلهم ديال بروبي جروب؟ غنشوفوا الجواب دابا. الجواب هو كاين غير واحد الاستثناء اللي هو لو فيرب الي. لو فيرب الي هو كنسمي التروازيام جروب، لما باقي ديال الشيء اللي بقى في تو لي فيرب كنسميو لو بروميير جروب. Conjugaison régulière, il se conjugue tout sur le même modèle. Comme je viens de dire tout à l'heure, les verbes de premier groupe ont une conjugaison régulière، يعني كيتصرفوا بنفس الطريقة. conjugaison régulière زعما كيتصرفوا بنفس الطريقة. نعطيكم مثال ديال واحد لو فيرب باش تعرفوا لي تيرمينوزون كيفاش كيتصرف. Par exemple, le verbe chanter. كنقولوا je chante à la fin E, tu chantes à la fin ES, il chante à la fin E, nous chantons à la fin ONS, vous chantez à la fin EZ, il chante à la fin ENT. هادو les terminaisons ديال le présent dans le premier groupe. درتهم لكم en rouge باش يبان لكم les terminaisons du premier groupe. ديال البريزون هما هادو، داكور؟ ماشي في كلشي، بروميير جروب بلي تيرمينيزون ديالو والدوزيام جروب بلي تيرمينيزون ديالو، وحنا كنخدمو غير في لو بريزون.
يعني لي طون الاخرين ماشي نفس لي تيرمينازون. داكور. Passons maintenant au deuxième groupe, les verbes du deuxième groupe. On classe dans le deuxième groupe les verbes qui ont en un infinitif en et r. Les verbes du deuxième groupe هما اللي كيتسالاو er. D'accord? لأنه في l'infinitif ديالهم er. Par exemple, finir, grandir, bondir, surgir, fleurir, etc. etc. Les verbes عندهم le participe présent ils sont. كنقولوا مثلا finissons, d'accord, grandissons. ولكن السؤال مطرح عاوتاني، واش كلشي دي فيرب اللي كيتسالوا ب er ياك وهما كاملين ديال دوزيام جروب؟ بيان سور نو. لي فيرب اللي عندهم سميتو لو بارتيسيب بريزون ديالهم ant. باغ اكزومبل مورون، كورون، ما يمكنش نقولوا موريسون، كورون. واحد تيست اخر يقول لكم واحد تيست اخر باش كيفاش تميزوا بين لو دوزيام جروب و تروازيام جروب. عندكم ان تيست تري سامبل، كنديروا لا كونجيكزون في لو بروميير بيرسون دو بلوريال. داكور، كنصرفوه في نو. الى ممكن نقولوا باغ اكزومبل فينير، كنقولوا ممكن نقولوا لو فينيسون، ممكن، ولكن ما يمكنش نقولوا لو فونون. ولكن باغ كونطخ مورير ما يمكنش نقولوا لو موريسون، كنقولوا لو مورون. الى ملي كنصرفوه في لو بروميير بيرسون دو بلوريال، لا بروميير بيرسون دو بلوريال الى فيه دوز اس كينتمي دوزيام جروب، ما فيهش دوز اس كينتمي تروازيام جروب. داكور. Alors un exemple aussi, nous avons le verbe finir. Le verbe finir, نقولوا je finis à la fin is, tu finis à la fin is, il finit à la fin it, nous finissons à la fin i2s ons, vous finissez à la fin i2s z, ils finissent à la fin i2s ent. إذا اليوم هضرنا على برومي جروب و دوزيام جروب. في الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على troisième groupe ونهضروا على certaines particularités de la conjugaison du premier groupe، حيت كاينين دي فيرب اللي كيديروا مشاكل في لا conjugaison ديالهم. باغ اكزومبل لي فيرب مثلا jeter، باغ اكزومبل لو فيرب appeler. المهم هاد لي فيرب غادي نحاولوا ان شاء الله نداو في الفيديو الجاي ونشوفوا troisième groupe. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين باش يوصلكم لي فيديو جداد، وديروا جيم الى عجبكم الفيديو و ديزلايك الى ما عجبكمش الفيديو، وسبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش يحقق عدد اكبر من الاستفاده. كنتمنى لكم التوفيق في الدراسه ديالكم، وما تنساوش تقراو مزيان. في التعليم عن بعد سنه بيضاء ما كايناش. بنادم خصو يبريباري مزيان، ما يخلقش العذاب راسو. اللي بغى يقرا ماشي مشكل، بجميع الوسائل الحمد لله. دابا في هذه الساعه كاينين وسائل بزاف، كاين الانترنت، كاين عطا الله بزاف ديال المراجع فين تقرا. وبضروري انا قمت بهذا لاشين يوتيوب باش نساعد بزاف ديال الناس باش يتعلموا اللغه الفرنسيه. Autrefois, je vous souhaite bon courage dans votre parcours scolaire. À bientôt.